وصل على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على نبيك تكمل شاب على حب الرحمن
المرعى فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في دسمي واشتد سائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التهم واستفرغ دمع من عين كاذب دلغت من المغارم وانزل حمية الندم وغالي في النفس والشيطان وحسهما وإن هو ما حضاك نزه فاتهمي ولا تودع منهما خصما ولا حكما كأنت تعرف كيد الخصم والحكم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلوا وسلموا على خير البشر اللهم صل وسلم وبارك عليه.